اول حاجة بسم الله الرحمن الرحيم. المنتخب عنده ماتش غدا ان شاء الله مهم امام المنتخب الزامبي. انا كنتمنى من السي وليد الركراكي الله يرحم لك الوالدين ما تحاولش دير شي لعب اللي حنا ما كنعرفوش ليه، حيت حنا ما عندناش منتخب اللي كيعرف يبريسي الضغط العالي وداك الشيء، راه عندنا مشاكل نظرا للاختيارات ديالك الغالطه. هذه المسالة الاولى. المسالة الثانية الاخوان، بزاف د الناس كنشوفهم كيكريتيكيو في المدرب وراه حشومه وفي اللاعبين. هذا وقت ديال الدعم الاخوان. انا كنتمنى من الجمهور كنا نكونوا يد واحدة من اجل المنتخب، لانه اي حاجة ديال التغيير وصيفط المدرب جيب فلان جيب فرتلان مشى الوقت ديالو. حنا وسط التظاهرة الاخوان، كلشي دابا من اجل المنتخب، ندعموا المنتخب الاخوان، نحاولوا ندفعوا به، لان اول حاجة مزيان ملي وقع لنا هذا المشكل امام منتخب مالي باش نعرفوا الحجم الحقيقي ديالنا. لذلك الاخوان كنتمنى من جميع الجماهير الاخوان نحاولوا ندعموا المنتخب ونكونوا يد في يد. كتبوا لي الاراء ديالكم في التعليق والتوقع ديالكم لهذه المباراة، وتحية.